3 مؤثرات صوتية هتلاقي نفسك بتستخدمهم معظم الوقت، وتقريبا التلاتة من نفس العيلة وينفع تنقل اللقطة بيهم. أولهم الوش، والاسم شرح الصوت، ومن صوته بتحس انك ممكن تحطه في جزء بتسرع فيه الفيديو، ده غير انه اكتر صوت مستخدم في نقل اللقطات، وفي منه اشكال والوان، وطبعا العب في سرعته على حسب لقطتك. تاني صوت هو الريفرس او المعكوس، وبيبقى حلو قوي لما تحتاج تمهد او تبروز لقطة معينة، فتستخدمه في اللقطة الاولى ويعلى وهوب على اللي بعدها. والتالت الرايزرز، ومن اسمها فيها تصاعد، فبتخلق حالة من الترقب عند المشاهد، لو مثلا انا قاعد مستني رسالة فارقة في مسيرتي المهنية. ويا سلام بقى لو استخدمت تأثير الريفيرب على اي صوت من اللي اتكلمنا عليهم دول. لو حابب نتكلم على ايفكت الريفيرب باستفاضة سيب قلب في الكومنتس.